انت الوحش اللي ما بيريحش حاجة معايا ما ينفعش انت بجد سعيد. ايوه اعملي كتس اعملي كتس. فاهم بتشارجينا بترقص ازاي؟ بصي الفنانه بتعمل ازاي، بتخش وبتطلع بتخش وبتطلع، اتعلمي منها. يلا قومي اغسلي المواعين يا بامك وانا قاعد هتفرج على المسلسل. لا مش هنام، انا قاعده بتفرج على المسلسل. لا انا صاحي انا صاحي بتفرج على المسلسل. جه اعلان بتفرج على المسلسل. غسلتش المواعين. طيب عايزين نفطر ايه بكره؟